المنتخب الذي يريد أن ينسحب عليه أن ينسحب، سوف ننظم هذه الدورة به أو بدونه. البلد هذا هو الكاف، البلد هذا هو اللي يقرر. البلد هذا راح يحتضن كأس العالم للأندية، ماشي هكذاك، ماشي هكذاك وصل هذا البلد لهذا المستوى هذا لأن أمس، بالإضافة لإمكانية انسحاب المغرب وهي تبقى علاش هذيك الجهة هذيك راهم ماشيين في المشاريع تاعهم؟ لانه كل شيء يمشي. عندهم ناس مؤثرين في الهيئات الكرويه، سواء الهيئات الافريقية ولا العالميه، مؤثرين. وهذا واش يخصنا في هذا. اليوم. فريد مصطفى مزا، أنت متابع لآخر التطورات. هناك أخبار راجت مؤخرا حول انسحاب أوغندا قبل أن يتم نفي الخبر، فضلا عن أخبار أخرى، عفوا، حول انسحاب الكاميرون أيضا قبل أن يتم نفي الخبر من قبل رشيد أوكالي أمس، بالإضافة لإمكانية انسحاب المغرب وهي تبقى مجرد أخبار لا أكثر ولا أقل. برأيك، هل هي محاولات للتأثير على استضافة الجزائر لهذه النسخة من كأس إفريقيا للمحليين؟ لا، الناس اللي تحب تضرب الجزائر دائما تستعمل الإشاعات. تكلم على في المقدمة تاع فريد، تكلم على انا دار مقدمه في المستوى، تكلم على عاودها لنا. لا، لازم يعاودها لنا. تكلم على الاشاعات ولخص كل شيء فريد. اقول لك ربما انا نامن إلى بالبيانات. لو كان بيان من الفيدرالية ولا من الفيكافوت الى الفيدرالية الجزائرية ربما راح نامن بالخبر، لكن ما كان حتى شيء. اكيد انه لو المنتخب الكاميروني. للتذكير مصطفى مزا، اليوم صحفي كاميروني صرح لقناة الوطنية، قال بأنه ليس هناك أي شيء رسمي، بدليل أنه الصحفي مقرب من الاتحادية الكاميرونية لكرة القدم، قال لحد الآن لا يوجد أي شيء رسمي. المنتخب الكاميروني للمحليين سيكون بالجزائر يوم 12 جونفي، يعني ليلة. هي طريقة، هي شوف عماد، هي طريقة ضغط الفيكافوت على الفيدرالية الجزائرية ولا على الجزائر لكي يكون المنتخب تاعهم مؤمن. يعني اكيد راح يكون يريدون تامين. يريدون، اكيد يريدون التامين من السلطات الجزائرية ولا من الفيدراليه. اكيد انه لو المنتخب الكاميروني ولا حتى الاوغندي ما يجوش للمنافسة هذه، اكيد راح تكون هناك عقوبات كبيره. 5 سنوات. 5 سنوات غياب. هذا لا اعتقد انه المنتخب الكاميروني ولا حتى المنتخبات اخرى ما تكونش حاضره في هذا الشان، لانه كل شيء يعني واجد هنا في الجزائر وكل شيء مضبوط. لهذا اقول عماد أن الجزائر حاضرة. لما المنتخبات اللي راهي تروج ولا ربما الجهة الأخرى اللي تروج وتعطي تمد يعني de fausses informations على المنتخبات اللي ربما راح تغيب في هذه المنافسه، ومتاكد انه الاشاعات تبقى اشاعات وبين الاشاعات من جاية. واضح مصطفى مزا. أمين، هل صحيح ما تنقلته وسائل الإعلام بخصوص إمكانية انسحاب بعض المنتخبات؟ وفي حال صحة ما يتداول، قانونيا كيف ستكون العقوبات في حال الانسحاب طبعا؟ شخصيا عماد، أرى أن المنتخبات المذكورة التي تحدثت أو تحدثت بعض الأخبار عن بعض المنتخبات التي ستنسحب من الشان، لا أظنها غبية لهذه الدرجة من أجل اتخاذ قرار الانسحاب. يعني هناك عقوبات قاسية ستكون في حق المنتخبات التي ستقرر الانسحاب بدون أي أسباب، والعقوبات الكل يعلمها، عقوبة ذلك المنتخب بحرمانه من المنافسة لمدة 5 سنوات. هناك هذه الأخبار يعني تبقى مجرد إشاعات لا أساس لها من الصحة، ولكن يمكن الاستدلال بقول العرب قديما: هذا أمر دبر بليل. هذه الإشاعات يعني ليست يعني بريئة. هناك إشاعات خاصة جاءت في هذه الفترة وفي هذا الوقت بالذات قبل المنافسة بأيام قليلة. هذه الأخبار يعني شخصيا أراها تريد التأثير على تنظيم الجزائر لمنافسة الشان، ولكن يجب على الجزائر وعلى السلطات وعلى الجماهير الجزائرية أن تقدم درسا في الانضباط ودرسا في التنظيم لكل ما سولت له نفسه التأثير على تنظيم الجزائر في هذه المنافسة التي أراها كما قلت سابقا فارقة ومهمة. لكن الأمر السياسي، الأمر الدبلوماسية عندها دور كبير، عندها دور كبير باش تمشي الرياضه. علاش هذيك الجهة هذيك راهم ماشيين في المشاريع تاعهم؟ لانه كل شيء يمشي. عندهم ناس مؤطرين في الهيئات الكرويه، سواء الهيئات الافريقية ولا العالميه، مؤطرين. هذا واش يخصنا في هذا. هاو المشكل تاعنا حنايا، حنا قاعدين نضربوا بيناتنا، هاو هذا نحي هذا، يجي هذا ينحي هذاك في الاخر، يجي الاخر ينحي 9 ولا 10، يبعث مراسله ينحيهم كيما راهم، وما كاش ناس اللي تخلف هذوك الاعضاء. يعني تشوف الناس تضارب هنايا، والناس راهي تمشي في المشاريع، والناس راهي تكبر في المنتخبات تاعها، وراهي تدي في الالقاب، وراهي تدير في التكوين على المستوى الفرق الوطنيه، وراهي تمشي وراهي تمشي، وحنا تشوف السياسة تاعنا ما كاش. لازم نقولها بكل صراحه، ما كاش، سواء هنايا محليا ولا حتى دوليا. اليوم المنتخب الذي يريد أن ينسحب عليه أن ينسحب، سوف ننظم هذه الدورة به أو بدونه. لذلك يا عماد، لا يجب أن ننساق وراء مثل هذه الأمور. نحن في إفريقيا علينا، أنا قلتها وأكررها، علينا أن نستثمر في الرجال لنتطلع للفوز بتنظيم هذه الدورة أو تلك. عدا ذلك يا عماد، والله لو بنينا 100 ملعب مغطاة بسعة 40 ألف متفرج وبمعطيات مثل قطر في إفريقيا، لو كانت قطر في إفريقيا بهذا المعطى، سوف لن تفوز بدورة إفريقيا وليس كأس العالم. مصطفى مازال، المغرب المنافس الأول ربما للجزائر على شرف الاستضافة، لكن هو نفسه الذي انسحب من تنظيم كأس إفريقيا 2015 وترك الكاف في ورطة حقيقية، هو الآن يترشح ويريد الاحتضان في وقت الجزائر أكثر استعدادا لهذه النسخة. أكثر استعدادا من الناحية الكولسة، ماهيش من ناحية البنية التحتية. اكيد. الجزائر اكثر استعداد من ناحية البنية التحتيه. اكيد، الجزائر مستعده، اكثر استعدادا من ناحية الملف، ملف قوي اكيد اللي راح يكون راح يدرس في اللجنه، لكن من ناحية الكولسه اكيد انه البلد هذا عنده ناس، وحتى يعني عنده المسؤول الاول في هيئة الفيفا، يعني في المجلس التنفيذي تاع الفيفا، ما نتكلملكش على الكاف، عنده ناس مؤثرين ياخذوا القرار. مرة هناك خمسة نائبين يعني للرئيس موتسيبي، الخمس نائبين هم مقربين من فوزي لقجع. مقربين، قلت لك انا صراحة من هذا الجانب نبقى متحفظ. علاش عماد؟ لانه لما تتكلم لي على البلد هذا، لما تشوف انت الجزائر من افريقيا الشماليه، بلدين من نفس الجهة يترشحوا، يعني هنا تطرح تساؤلات ما تشوفهاش في جهة اخرى، ما تشوفهاش على سبيل المثال في الجنوب افريقيا، ما تشوفش جنوب افريقيا وبلد اخر مجاور راح يترشحوا يعني في نفس الوقت. لكن تشوف انت الجزائر والبلد اللي تكلم عليه يترشح الى كاس في نفس الوقت، يعني هنا تبدا تطرح لماذا هذا البلد لما شاف الجزائر ترشح يوضع الملف تاعو. لا تعتقد شيخ مصطفى أن المغرب يملك خلفية مع الكاف الذي يعني المغرب رفض؟ ربما يريد رفض تلميع صورته. هو الكاف، البلد هذا هو الكاف، البلد هذا هو اللي يقرر، البلد هذا راح يحتضن كأس العالم للأندية، ماشي هكذاك وصل هذا البلد لهذا المستوى هذا، لأنه عندهم واحد كيما اللي كان عندنا حنايا الحاج روراوة، الناس كاع طاحت عليه، نحاوه، جبدوه، ازاحوه. علاش؟ parce que كان يخدم البلاد. هذه هي، حنا اللي يجي يخدم البلاد هذاك هو اللي نطيحوا عليه، هذاك هو اللي نخرجوه. حنا لو كان في 2017 ولا في 2018، ما نتذكرش التاريخ، ما نتذكرش السنه، ما نحيناش الناس اللي كانوا في الهيئات، لو كان اليوم الجزائر راح تكون اقوى من اللي ما كانت عليه. احنا جاء رئيس نحى، بعث مراسله، نحي فلان نحي فلان، وما استخلفناهمش. هذا المشكلة احنا وين راهي؟ احنا لان الراجل يضرب الراجل. احنا هنا مشكلتنا هنا داخليا، هذا يضرب هذا، هذا ماشي مع هذا، هذا ما يحب هذا، هذا يكره هذا، هذا عدو تاع هذا. لكن كي تشوف نتايا الناس. في بلدان اخرى، كلها مجندة من اجل هذاك الشخص، ويمدوا له كل الامكانيات ويرافقوه ويساندوه باش يطلع للمستوى العالي. لكن حنايا تكلم لي انت تقول لي البلد هذا عنده ناس وعنده ناس نافذين، هما يقروا، هما ياخذوا القرار. هذا اللي ربما هنا راح الفارق يكمن الفارق في هذا الناس هذو. انا نقول لك متحفظ، لو اقول لو السلطات العليا ما تدخلش في هذا الملف، نقول لك انا اسمح لي ما راحش نمسو بتاتا. ربما الملف تاعنا راح يقول لك باللي يخصكم ال gazon ماهوش طالع مليح، غير نحيو هذا الملف هذا parce que ما يمشيش. يسيبوا لك اي سبه، لانه لو تولي انت في الكولاسه، لو الجزائر راهي قوية في الكولاسه، راح يعاودوا يمشيوا لك الملف تاعك، يقول لك الملف تاعك او خصو هذه او فيه اجراءات او فيه هذيك، يعني يسيبوا لك عفسه. لانه علاش؟ الناس هادو هما اسياد القرار وهما يقرروا في الكاف. وزيد كي تقول انت موتسيبي وين يروح؟ يقول لهم بلي يروح للسينيغال، يقول لهم السينيغال احسن منافسه راح تكون تاع الاخر في السينيغال. زيد الكاميرون، احسن الاخر راح تكون في الكاميرون. هذا السيد يدير في السياسه، والله ما على بالو بالجزائر، والله ما على بالو بالجزائر. هذا السيد هو يجي يدير السياسه. لو كان تقول لي انت الرئيس الفعلي في الكاف، نقول لك انفونتينو، ماشي موتسيبي. انفونتينو هو هو اللي قرر، ماشي موتسيبي. هو اللي دار اسمه، هو اللي حط موتسيبي. هو ربما لسبب واحد وواحد، الانتخابات على شفتها غير في افريقيا تحدث. الى هنا اخواني نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى يكون الفيديو قد نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بزر الاعجاب باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المغاربه. كذلك ما تنساوش تخلونا الاراء ديالكم في التعليقات حول ما قاله ضيوف هذا البرنامج حول التحكم الكبير الذي اصبح يمتلكه فوزي القجع في دواليب الكاف، كذلك ما قالوه حول محاولة المغرب إفشال هذا تنظيم الشان المقبل. كذلك ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش توصلوا بجديد القناة أول بأول. كذلك ما تنسوش مشاركة الفيديو ورابط القناة مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو قادم وموضوع جديد. إلى اللقاء.